شكرا يا ريس لإعطاء الكلمة. من حيث أنا موافق على القانون من حيث المبدأ، ولكن كنت حابب أضيف بعض السلبيات اللي احنا بنعاني منها من هيئة الإصلاح الزراعي يا ريس. احنا عندنا في هيئة الإصلاح الزراعي تم فساد كبير باختلاس مبلغ 5 مليون جنيه بقالها أكتر من حوالي 15 سنة يا ريس، وتم احتسابها بالفوائد وصلت ل 15 مليون، وتم محاسبة من اختلس. ولكن حاليا هيئة الإصلاح الزراعي بتحاسب الفلاح والمواطن البسيط على الفلوس اللي هي تم اختلاسها، مش منهم هم، من أحد الموظفين الفاسدين في هيئة الإصلاح الزراعي. فهل يعاقب الفلاح أو المنتفع بأنه يتم خصم وإضافة 30 جنيه أو 35 جنيه على كل شقارة سماد تم تحديدها من قبل وزارة الزراعة ب 165 جنيه، فكون ان هم بيدوها للفلاح ب 200 جنيه، وده مخالف للقرار بتاع وزير الزراعة اللي هو حدد فيه سعر السماد. فاحنا بنعاني يا ريس من التعنت من هيئة الإصلاح الزراعي، علما بان المشكلة دي اثرناها وبعتنا شكاوى للقاهرة هنا وفي فرع بني سويف، وفي بني سويف تعاونوا معانا، لكن التعنت من هنا من القاهرة. والجمعية المشتركة يا ريس بتتربح من وراء الفلوس اللي هم بيحصلوها بالزيادة، وبيحاولوا ان هم يسددوا العجز مش على المواطن، المواطن معاه مستخلص ان هو يسدد كل الفلوس اللي عليه، وبيضيفوا له في الجسيمة السعر 200 جنيه مستحقات متأخرة، فكون ان احنا معانا مخالصة تامة من كل جمعيات الفشن وبني سويف انهم ما عليهمش اي مبالغ مستحقة. فاحنا برجاء التحقيق في الموضوع ده وعايزين رد من سيادتكم. شكرا يا ريس. شكرا.